رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا وقعت الواقعة. إذا وقعت الواقعة. واقعة. واقعة. إذا وقعت الواقعة. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. ليس لوقعتها كاذبة. زیر کو اور باریک کریں. ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. خافضة رافعة. خافضة رافعة. خافضة رافعة. ضاد کو موٹا کریں. خافضة رافعة. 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 إذا رجت الأرض رجا. إذا رجت الأرض رجا. إذا رجت الأرض رجا. إذا رجت الأرض رجا. وبست الجبال بسا. وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون. والسابقون السابقون. أولئك المقربون. أولئك المقربون. أولئك المقربون. أولئك المقربون. في جنات النعيم. في جنات النعيم. ثلة من الأولين. ثلة من الأولين. وقليل من الآخرين. وقليل من الآخرين. من الآخرين. من الآخرين. على سرر موضونة. على سرر موضونة. متكئين عليها متقابلين. متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون. يطوف عليهم ولدان مخلدون. بأكواب
بأكواب وأباريق وكأس من معين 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 لا يصدعون عنها ولا ينزفون لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون ولحم طير مما يشتهون وحور عين وحور عين وحور عين وحور عين وحور عين وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين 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 في سدر مخضود في سدر مخضود وطلح منضود وطلح منضود وظل ممدود وظل ممدود وظل ممدود وظل ممدود وماء مسكوب मीम पर गुन्ना भी करें फिर से وفاكهة كثيرة وفاكهة كثيرة وفاكهة كثيرة وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة لا مقطوعة ولا ممنوعة
فجعلناهن أبكارا عربا أترابا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.